أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم الذي إذا دعيت به على مغالك أبواب السماء لفتح بالرحمة فتحت، وإذا دعيت به على مضائك أبواب السماء مضائك أبواب الأرض للفرج فرجت، وإذا دعيت به على اليسر لليسر تيسرت، وإذا دعيت به على الأمراض للنشور انتشرت، وإذا دعيت به على كشف البأساء والضراء انكشفت، وبجلال وجهك الكريم اكرم الوجوه وأعز الوجوه الذي عنت له الوجوه وخدعت له الرقاب وخشعت له الأصوات ووجلت له القلوب من مخافتك، وبقوتك التي بها تمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنك، وتمسك السماوات والأرض أن تزولا، وبمشيئتك التي دانا لها العالمون، وبكلمتك التي خلقت بها السماوات والأرض، وبحكمتك التي صنعت بها العجائب، وخلقت بها الظلمة وجعلتها ليلا وجعلت الليل سكنا، وخلقت بها النور وجعلته نهارا وجعلت النهار نشورا مبصرا، وخلقت بها الشمس وجعلت الشمس ضياء، وخلقت بها القمر وجعلت القمر نورا، وخلقت بها الكواكب وجعلتها نجوما وبروجا ومصابيح وزينة ورجوما، وجعلت لها مشارق ومغارب، وجعلت لها مطالع ومجاري، وجعلت لها فلكا ومسابح، وقدرتها في السماء منازل فاحسنت تقديرها، وسورتها فاحسنت تصويرها، واحصيتها بأسماءك إحصاء، ودبرتها بحكمتك تدبيرا واحسنت تدبيرا، وسخرتها بسلطان الليل وسلطان النهار والساعات وعدد السنين والحساب، وجعلت رؤيتها لجميع الناس مرءا واحدا. وأسألك اللهم بمجدك الذي كلمت به عبدك ورسولك موسى بن عمران عليه السلام في المقدسين فوق إحساس كروبيين فوق غمائم النور، فوق تابوت الشهادة في عمود النار، وفي طور سيناء، وفي جبل حوريث في الوادي المقدس في البقعة المباركة من جانب الطور الأيمن من الشجرة، وفي الرود مصر ب9 آيات بينات
ويوم فرقت لبني إسرائيل البحر وفي المنبجسات التي صنعت بها العجائب في بحر صوف وعقدت ماء البحر في قلب الغمر كالحجارة وجاوزت ببني إسرائيل البحر فتمت كلمتك الحسنى عليهم بما صبروا وورثتهم مشارق الأرض ومغاربها التي باركت فيها للعالمين وغرقت فرعون وجنوده ومراكبه في اليم وباسمك العظيم الأعظم العز الجل الأكرم وبمجدك الذي تجليت به لموسى كليمك عليه السلام في طور سيناء وإبراهيم عليه السلام خليلك من قبل في مسجد الخيف وإسحاق سفيك عليه السلام في بئر شيع وليعقوب نبيك عليه السلام في بيت إيل ووفيت إبراهيم عليه السلام بميثاقك وإسحاق بحلفك وليعقوب بشهادتك وللمؤمنين بوعدك وللداعين بأسمائك فأجبت وبمجدك الذي ظهر لموسى ابن عمران عليه السلام على قبة الرمان وبآياتك التي وقعت على الأرض مصر بمجد العزة والغلبة بآيات عزيزة وبسلطان القوة وبعزة القدرة وبشأن الكلمة التامة وبكلماتك التي تفضلت بها على أهل السماوات والأرض وأهل الدنيا وأهل الآخرة وبرحمتك التي مننت بها على جميع خلقك وباستطاعتك التي يقمت بها على العالمين وبنورك الذي قد خر من فزعه طور سيناء وبعلمك وجلالك وكبريائك وعزتك وجبروتك التي لم تستقل لها الأرض وانخفضت لها السماوات وانسجر لها العمق الأكبر ورقدت لها البحار والأنهار وخضعت لها الجبال وسكنت لها الأرض بمناكبها واستسلمت لها الخلائق كلها وخفقت لها الرياح في جريانها وخمدت لها النيران في أوصانها وبسلطانك الذي عرفت لك به الغلبة دهر الدهور وحمدت به في السماوات والأرضين وبكلمتك كلمة الصدق التي سبقت نبينا آدم عليه السلام وذريته بالرحمة وأسألك بكلمتك التي غلبت كل شيء وبنور وجهك الذي تجليت به للجبل
فجعلته دكا وخر موسى صعقا وبمجدك الذي ظهر على طور سيناء. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا وجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعيذ محمد بن آمنة بالواحد من شر كل حاسد قائم أو قاعد أو نافث على الفساد جاهد وكل خلق مالد يأخذ بالمراصد في سريك الموارد يذبهم أنه بالله الأعلى وأحوته منهم بالكنف الذي لا يؤذي لا يضروه ولا يتيروه في مشهد ولا منام ولا مسير ولا مقام سجيس الليالي وآخر الأيام لا إله إلا الله. تبدد أعداء الله وبقيا وجه الله لا يعجز الله شيء الله أعز من كل شيء حسبه الله وكفى سمع الله لمن دعا وأعيذه بعزة الله ونور الله وبعزة ما يحمل العرش من جلال الله وبالاسم الذي يفرق بين النور والظلمة واحتجب به
دون خلقه شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأعوذ بالله المحيط بكل شيء ولا يحيط به شيء وهو بكل شيء محيط. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ باسمك وكلمتك التامة من شر السامة والهامة وأعوذ باسمك وكلمتك التامة من شر عزاتك وشر عبادك وأعوذ باسمك وكلمتك التامة من شر الشيطان الرجيم. اللهم إني أسألك باسمك وكلمتك التامة من خير ما تعطي وما تسأل وخير ما تخفي وما تبدي. اللهم إني أعوذ باسمك وكلمتك التامة من شر ما يجري به الليل والنهار. إن ربي الله الذي لا إله إلا أنت هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. إن ربي على صراط مستقيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا حافظ يا حفيظ يا ركيب. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث فأغثني ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين عبدا وأصلح لي شأني كله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله النور. بسم الله نور النور. بسم الله نور على نور. بسم الله الذي هو مدبر الأمور. بسم الله الذي خلق النور من النور. الحمد لله الذي خلق النور من النور وأنزل النور على التور في كتاب مسطور في رق منشور بقدر مقدور على نبي
محبور. الحمد لله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور، وعلى السراء والضراء مشكور. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين، وله ما سكن في الليل والنهار، وهو السميع العليم. يا ملدم إن كنت آمنت بالله ورسوله الكريم فلا تهشمي العظم ولا تأكلي اللحم ولا تشربي الدم. اخرجي من حامل كتابي هذا إلى من لا يؤمن بالله العظيم ورسوله الكريم وآل محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين. إلهي كلما أنعمت علي نعمة كل لك عندها شكري، وكلما ابتليتني ببلية قل لك عندها صبري. فيا من قل شكري عند نعمه فلم يحرمني، ويا من قل صبري عند بلائه فلا يخذلني. يا من راني على المعاصي فلم يفضحني، ويا من راني على الخطايا فلم يعاقبني عليها. صل على محمد وآل محمد واغفر لي ذنبي واشفني من مرضي إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. أي كنوش أرحشش أتي تسفنشج يا مضضرون قرتالي سيون ما وما سوماس ما طيطا صالوس خيطوس مس فقلس ممساس سعوس الطيعوس لطيفوش أقرتيعوش لطيفكس. هذا وما كنت بجانب الغرب إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنتم من الشاهدين. اخرج بقدرة الله منها أيها اللعين بقوة رب العالمين. اخرج منها وإلا كنت من المسجونين. اخرج منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. اخرج منها مذموما مدحورا ملعونا كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. اخرج يا ذا المخذون اخرج يا سور بالاسم المخذون. يا تترون ترحون مراعون سبارك الله أحسن الخالقين. بأه يا أشراه يا حيا قيوما بالاسم المكتوب على جبهة إسرافيل واطرد صاحب هذا الكتاب كل جن وجنية وشيطان وشيطانة وسابع وسابعة وساحر وساحرة وغول وغولة وكل متعبث وعابث يعبس بابن آدم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
وصلى الله على محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين. اللهم بتعلق نور بهاء عرشك من عداء استترت، وبسطوة الجبروت من كمال عزك ممن يكيدوني احتجبت، وبسلطانك العظيم من شر كل سلطان وشيطان استعذت من فرائض نعمتك وجزيل عطيتك. يا مولاي طلبت كيف أخاف وأنت عملي، وكيف أضام وعليك متقني. أسلمت إليك نفسي فوضعت إليك أمري، وتوكلت في كل أحوالي. عليك صل على محمد، واشفني واكفني وغلبني من غلبني يا غالبا غير مغلوب. زجرت كل راصد رصد، ومارد مرد، وحاسد حسد، وعاند عاد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربنا حسبنا الله ونعم الوكيل، إنه قوي معين. بسم الله الرحمن الرحيم. كنوش أرهشش أطنا طيناطه، يا ميطرون فريا لصنون. ما وما سما سوما يا طيط شالوش خيطوش. مشفقي شش مشاسعوش أو تيعينوش. لطيفة كس هذا وما كنت بجانب الغرب إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. اخرج بقدرة الله منها أيها اللعين بعزة رب العالمين. اخرج منها وإلا كنت من المسجونين. اخرج منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. اخرج منها مذموما مدحورا ملعونا كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. اخرج يا ذبي المخلون. اخرج يا صور بالاسم المخلون. يا ميت تطرون ترعون مراعون تبارك الله أحسن الخالقين. بيحيى إسرافيل اطرد عن صاحب هذا الكتاب كل جني وجنية وشيطان وشيطانة وتابع وتابعة وساحر وساحرة وغول وغولة وكل متعبث وعابث يعبس بي ابن آدم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على محمد وآله أجمعين الطيبين
وعسرة التاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعيذ نفسي وديني وأهلي ومالي وبلدي وخواتي وعملي وما رزقني ربي وخولني بعزة الله وعظمة الله وجبروت الله وسلطان الله ورحمة الله ورأفة الله وغفران الله وقوة الله وقدرة الله وبآلاء الله وبصنع الله وبأركان الله وبجمع الله عز وجل وبرسول الله صلى الله عليه وآله وقدرة الله على ما يشاء من شر السامة والهامة ومن شر الجن والإنس ومن شر ما دب في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر ما ينزل من السماء وما يعرج فيها ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه وما ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا ملك يا قدوس يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا سلام يا مؤمن يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا مهيمن يا عزيز يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث.
يا الله يا جبار يا متكبر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا خالق يا باري يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا مصور يا غفار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا قهار يا وهاب يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا رزاق يا فتاح يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا عليم يا قابض يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا باسط يا خافض يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا رافع يا معظ يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا مضل يا سميع يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا بصير يا حكم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا عدل يا لطيف يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا خبير يا حليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا عظيم يا غفور يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا شكور يا علي يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا كبير يا حفيظ يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا مقيت يا حسيب يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا جليل يا كريم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا رقيب يا مجيب يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا واسع يا حكيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا ودود يا مجيد يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا باعث يا شهيد يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا حق يا وكيل
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا قوي يا متين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا ولي يا حميد يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا محصي يا مبدي يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا معيد يا محيي يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا مميت يا حي يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا قيوم يا واجد يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا ماجد يا واحد يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا أحد يا صمد يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا قادر يا مقتدر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا مقدم يا مؤخر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا أول يا آخر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا ظاهر يا باطن يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا واني يا متعالي يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا بر يا تواب يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا منتقم يا عفو يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا رؤوف يا مالك الملك يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا ذو الجلال والإكرام يا مقسط يا حي يا قيوم برحمتك يا أستغيث يا الله يا جامع يا غني يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا مغني يا مانع يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا ضار يا نافع يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا نور يا هادي يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا بديع يا باقي يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث
يا الله يا وارث يا رشيد يا صبور يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر
النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.